السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد مع وصفة جديدة. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال والظروف يا ربي. واليوم غادي نقدم معكم واحد البسبوسة بالشكلاط، كتجي زوينة ولذيذة، واهم شيء انها سهلة في التحضير، ما كتاخذش منكم وقت كتير. وشكرا لكاع الناس اللي دخلوا عندي جداد واللي دخلوا عندي في الاول، حتى هما شكرا ليهم. وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم والوصفات اللي كنقدم لكم يعجبوكم. وكنتمنى كاع اللي دخلوا واشتركوا عندي يضغطوا على جرس الجرس ويفعلوه باش يوصلكم اي جديد كنحطه في القناه. وخليوا لي التعليق ديالكم وديروا لي لايكات، وشكرا لكم مره تانية. والوصفه ديال اليوم ان شاء الله المقادير ديالها كنحتاج فيها كاس العنبه. دائما القياسات كناخذوا من كاس العنبه. عندي كاس العنبه مع عمر ديال سنيده، وكاس مع عمر ديال الزيت، وكاس ديال السميده الرقيقه اللي كنستعمل في الحلويات، وجوج بيضات، وواحد الياغورت ديال الفاني. و ماشي مشكل ديروا اي نكهه بغيتو، ماشي ضروري يكون فاني. جوج خمارات حمرين، وجوج ديال الفاني، وقبيصه ديال الملح، وكاكاو غبره. وهنا هاد الحليب والشكلاط هادو غنخليهم حتى الاخر، هما اللي غادي نسقي بهم هاد السبوسه ديالي. وهنا عندي هاد المول دهنته بشويه ديال الزبده ورشيته بالسميده. وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو ان شاء الله. هنا بسم الله على بركه الله غادي ندير هاد المكونات ديالي. غندير هاد الزيت، غندير سنيده. المكونات غنخلطهم دقه واحده. وهنا غندير هاد الياغورت، غنخلط كلشي خطره. داكشي جبت لكم هاد الوصفه كتجي ساهله وما كتاخذش الوقت. بسم الله. ندير جوج بيضات، ندير الفاني، غنضيف هاد الخمارات حمرين، وغادي ندير شويه ديال الملحه، وغادي ندير هاد السميده ديالي، وغندير الكاكاو. اللي ما عندهاش هاد الكاكاو ديال العبار دير ساشيه ديال الكاكاو، لان الساشيه كتكون فيها معلقه كبيره ديال الكاكاو. انا نزيد نزل شويه على معلقه كبيره لانه كنبغيها تجي لونها شويه غامق. صافي. وهنا كيف لكم هاد الشكلاط وهاد الحليب غنخليهم حتى الاخر باش نسقي بهم هاد البسبوسه حتى كطيب، وكنخليها حتى كتبرد تماما. هذا كنسقي بها البسبوسه ديالي. يلا خليكم مع الفيديو حتى الاخر. هنا البنات غادي ندير هاد المكونات ديالي كلهم يتخلطوا ونرجع معكم. هنا هاني من بعد ما خلطت هاد المكونات كلها غادي نخويها في المول. بسم الله.
صافي من بعد ما كنخويها في المول كنخليها واحد 2 دقائق، ما كندخلهاش الفران مباشره، كنخليها واحد 2 دقائق حتى ديك السميده كتشرب شويه داك المكونات السائله، دوك السوائل، ديك الزيت والياغورت والبيض. عادي ان شاء الله كندخلوها الفران اللي كيكون درجه حراره متوسطه. صافي كنخليها تقريبا واحد 30 دقيقه، الحراره ما تكونش مجهده، تكون متوسطه. صافي كنوزعها هكا كي قلت لكم، كنخليوها واحد 2 دقائق حتى كتشرب لنا ديك السميده. قلت لكم هذا دغيا كتوجد، المكونات ديالها راه في المتناول الجميع، يعني كتجي شي حاجه مختلفه على الكيك اللي كنديرو، الكيك اليومي. صافي كنحاولوا نديرو هكا واحد شويه باش الا كان فيها شي هواء كيخرج. صافي كنخليها هكا شويه ونعاود نرجع معكم. وهنا البنات عندي الوصفه ديالي ديال اليوم، الوصفه الثانيه. غادي ندير سباغيتي وغنديرها بصوص بيشاميل. هنا عندي هاد الطنجره هذه درت فيها 2 معالق كبار ديال الزبده، غادي ندوبهم هكا. وهنايا هاد الطنجره اللي غندير فيها سباغيتي درت فيها شويه ديال الزبده وشويه ديال الملحه، نخليه حتى يغلى داك الماء. هنايا هاد الزبده ملي غادي تذوب. هنايا الصوص بيشاميل، كل هكا 2 معالق ديال الزبده كنديروا 2 معالق ديال الدقيق. هنا الزبده دابت، غنضيف 2 معالق ديال الطحين. وغادي نحرك مزيان، والنار ما تكونش مجهده، تكون خفيفه. نخلط هكا. هنا هي ملي دابت ديك الزبده ونسجم مع داك الدقيق كنضيف شويه ديال الحليب هكا ونخلط الخليط هذه، نخلط مزيان حتى كيذوب هذا الخليط هكا، راه ما كيبقاش داك الدقيق ما كيتكور ما والو. وعاد نضيف الكميه المتبقيه ديال الحليب وكنخليه هكا مع التحريك المستمر، والعافيه تكون نيله، والتحريك ضروري باش ما يلصقش لنا في التحت ويتحرق. وهنا في هذه اللحظه هذه غادي ندير سباغيتي. انا هنا سباغيتي كنقسمها على 2 هكا باش ما تبقاش طويله. دابا غادي نديرها في الطنجره، راه غلات. هنا عندي السباغيتي هذه ديال الدقيق القمح الكامل. ممكن ديروا حتى لي باط الاخرين العاديين بحال المقارونيه ليفيس اللي عندكم، ماشي ضروري تكون سباغيتي هكا. صافي كنخليها هكا واحد 10 ديال الدقائق. نولي نحرك هاد البيشاميل ديالي هكا. شفتوا راه كيجي هكا القوام ديالو ما فيهش دوك الكويرات ديال الدقيق.
تبعوا دوك الخطوات من الاول ديال الزبده والدقيق، راه كينجح معكم البيشاميل. ما كتحتاجوش مازال تصفيوه اولا. وهكا دائما تحريك. وملي الا شفتوه عقد ما بغيتوش يكون عقد، راه كتزيدوا بطبيعه الحال شويه ديال الحليب. انا كنبغي متوسط، ما يكون عقد ما يكونش جاري هكا. وانا غادي في الاخير غادي نضيف عليه واحد شويه ديال الكريم فريش، واحد شويه ديال الفرماج احمر. اللي ما عندهاش كريم فريش ممكن تضيف ياغورت مسوس اولا قطع ديال الفرماج. واللي ما بغاتش بلاش، تكتفي بها غير هكا. تزيد شويه ديال المليحه وشويه ديال الابزار. هانتوما راه بداك الخليط هكا كيعقد، ولكن كي قلت لكم تحريك المستمر باش ما يلصقش في القاع ديال الاناء اللي كنطيبوا فيه. وهنا في هذه اللحظه هذه انا غنضيف عليه هكا كريم فريش. قلت لكم اللي ما عندهاش ممكن تستغنى ماشي ضروري. هكا صافي. هنا كنضيف هكا شويه ديال الملحه، شويه. الا كنتو غديروا الفرماج ما تزيدوش الملحه بزاف، يعني كديروا عينكم ميزانكم، لان الفرماج كيكون مالح. انا دابا هنا راه درت غير شويه لان غنضيف الفرماج كيكون مالح. وغنزيد شويه ديال الابزار. كاين اللي كيبغي لوغو ديال الكوزه في لاصوص بيشاميل، انا ما كنديرهاش. وكاين اللي كيدير طعم هذا مكعب المرق، ما كنديروش. انا كنكتفي هكا غير بالحليب والزبده والدقيق والملحه والابزار والكريم فريش. الا كان عندي، الا ما كانش عندي راه كندير غير فرماج. هنا البنات هاني غادي نزيد هكا الفرماج. ممكن ديروا حتى الموزاريلا الا عندكم. ندير هاد الاحمر. صافي هي لا كريم هكا، يعني صوص بيشاميل هي وجدات. هي كتجي على هذا القوام هكا. غنطفي عليها. هي كتجي هكا خفيفه شويه وغادي تعقد لان فيها داك لا كريم فريش والفرماج. صافي هي وجدات هكا. نخليكم معايا حتى الاخير باش نوريكم الطبق النهائي ديال السباغيتي هكا بصوص بيشاميل ان شاء الله. هنا البنات عندي هذا الصوص اللي غادي نسقي به ديك البسبوسه. هنا درت كاس ديال الحليب وغادي نرمي فيه هذا الشكلاط. كنخليو الحليب حتى كيسخن مزيان. صافي هنا كنطفي عليه ونحرك فيه داك الشكلاط مزيان تينسجمو ويذوب داك الشكلاط كله. انا غنضيف عليها واحد معلقه هكا ديال النوتيلا. سمحولي لاني شاده التليفون بايد هكا. صافي ونحرك مزيان. وهنا البسبوسه هي من بعد ما وجدت غادي نسقيها بهذا الصوص هذا. نسقيها مزيان باش تشرب هذيك السميده. ها كتجي معلكه من الداخل.
الصوص كله كتشربوا، واخا تشوفوه هكا راه ماشي كتير. نديرو حتى من الجوانب، لان من الجوانب كتجي شويه ناشفه. صافي هنايا راه كنخليها حتى كتشرب مزيان. وعاد كنزينها. وهنايا البسبوسه من بعد ما بردات راني درت عليها خطوط هكا ديال صوص شوكولا، ودرت عليها لوز ايفيلي كتجي على هاد الشكل هكا. هي كتشرب داك الصوص كلشي اللي درت ليها، تجي معلكه من الداخل. هي كتجي زوينه وكتجي مذاقها واعر. جربوها، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنا البنات هما الاطباق ديالي ديال اليوم وجدوا. هذه سباغيتي بصوص بيشاميل وجدنا مع بعض، ورافقتها بهاد شرائح دجاج، صدر دجاج مقرمش. وهنايا هاد البسبوسه اللي وجدنا مع بعض حتى هي. نتمنى هاد الاطباق اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم. شكرا على المتابعه ديالكم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.